السلام عليكم. معاكم قناة درينك فروت. لأول مرة يشوفنا النهاردة، لايك للفيديو، اشتراك للقناة، وفعلوا زر الجرس عشان يوصل لكم ان شاء الله كل جديد. النهاردة هنقدم لكم فطاير على البوتاجاز، مقلية على البوتاجاز، محشية بكوكتيل جبن. معانا 4 كوبايات دقيق. المقادير بتاعتنا 4 كوبايات دقيق بالمج العادي بتاع الشاي اللي احنا بنشرب فيه، او اي كوباية انتوا تحبوا تعايروا بيها يعني. هننخلهم بحيث ان هم يخش فيهم الهواء كده ويبقوا خفاف واحنا بنعجنهم. هنحط نص معلقة ملح ونص معلقة سكر ونقلبهم كويس. طبعا لو عايزين نقلل الكمية ماشي، نكترها براحتكم يعني. و4 معالق زيت نباتي عادي. ونحاول نلف العجينة بحيث ان الدقيق كله يشرب 4 معالق زيت، ونبتدي نعجن بمية دافية، عجين عادي يعني من غير اي مجهود يعني، عادي بايدينا كده، مش محتاج لعجان ولا اي حاجة. هي العجينة سهلة وهتلف معانا على طول ان شاء الله. اهو زي ما احنا شايفين لفت وبقت ناعمة. مجرد ما تنعم معانا تتعجن حوالي 5 دقايق او 6 دقايق. هنسيبها ترتاح حوالي ربع ساعة او تلت ساعة. نبتدي نفردها على حبة دقيق برضو عادي، نفردها كلها مرة واحدة بحيث ان احنا نقطعها متساوية عشان تبقى الكرات كلها قد بعضها. كرات الفطاير يعني لما نيجي نعمل الفطيرة نلاقيهم كلهم قد بعض، مقاس واحد يعني. هنقطعها كده زي ما حضراتكم شايفين، تقطعات متساوية بحيث ان احنا ناخد كل جزء نبتدي نكوره ونلفها كده بحيث ان هي ايه لما نيجي نفردها تبقى سهلة معانا. طبعا انا حشيتها جبنة ميكس جبن يعني، رومي على شيدر على موتزاريلا. بس انت ممكن تحشيها لحمة معصجة، ممكن تحشيها فراخ معصجة برضو عادي، الموجودة عندك. بس احنا يعني بنتغلب على موضوع الغلو بتاع اللحمة والفراخ والكلام ده، فعملناها ايه بالجبن. هي ممكن تمشي بقى يعني، ممكن تخليها سحور، ممكن تخليها صنف موجود مع الفطار مع الاكل بتاعك. بس هي ملائمة جدا للسحور يعني، بحيث ان كل واحد ممكن ياخد له فطيرة كده مع كوباية شاي او كوباية عصير وكوباية زبادي وخلاص. هي بتبقى جميلة يعني، وبتبقى سهلة جدا. اهو احنا كورناهم بحيث انهم كلهم يبقوا مقاس واحد، ونبتدي نفردها. طبعا بنخليها يعني مش بنخليهاش تخينة قوي وما نخليهاش رقيقة قوي يعني، او سمكها حلو معقول، بحيث ان احنا لما نيجي نلفها ونحطها على بعضها ما تبقاش تخينة وتبقى معقولة يعني في التسوية، تاخد التسوية المظبوطة. احنا هنحط الميكس الجبن بتاعنا زي ما قلت لحضرتك. برضو لو عايزة تحطي لحمة مفرومة معصجة عادي، حط لها كل اي حشو عندك ينفع. اي حشو عندك شايفاها ان انتي بتحبيها اولادك بيحبوها ممكن تحطيها. وحتى لو خضار مشكل برضو صنف كده هتقطعيه حتت صغيرة وتشوحيه، كذا صنف يعني، كوسة على بسلة على بطاطس على جزر، وتحشيها عادي. اصل الحاجات دي اذواق يعني، مش شرط يبقى حاجة معينة انا بعملها يبقى هي لازم تعملي كده. كل واحد حسب مقدرته وحسب ذوقه وحسب اللي بياكله.
هي في التسوية هتتسوى عادي، اللحمة زي الفراخ زي الجبن كله زي بعضه. هنحاول نسويها بحيث ان هي ايه تبقى يعني معقولة، المساحة بتاعتها لا تخينة قوي ولا رفيعة قوي، هي زي ما احنا شايفينها، ونحطها ترتاح ونعمل واحدة تانية غيرها لحد لما نخلص الكمية بتاعتنا كلها. نبتدي نسويها في طاسة على البوتاجاز، على البوتاجاز من فوق، واحدة ورا واحدة كده، متاخدش وقت وجميلة سهلة، حاجة سريعة، حاجة نظيفة. بدل مثلا ما تروحوا تجيبي فطير من برا او بيتزاية، شوفي هتتكلف قد ايه. يعني الظروف الاقتصادية بتاعتنا دلوقتي ما بقتش تسمح ان احنا نجيب الحاجات ديت وكده. لا، طب ما احنا نعمل الحاجات ديت في البيت ارخص وافيد لولادنا، ونحط لهم برضو الحاجة اللي هم عايزينها. عملناها خلصناها وما ما خدوش وقت، يعني حوالي نص ساعة كانوا خلصوا كلهم. هنبتدي نسوي بقى نقطة زيت صغيرة او معلقة سمنة صغيرة في الطاسة، ونبتدي نحمر على الوش ده شوية وعلى الوش ده شوية. ادي احنا حطينا واحدة تانية، هي زي الاولانية طلعت متحمرة وجميلة، ودي التانية. في التحمير مش بياخدوا برضو كتير والله، يعني ما خدوش ربع ساعة تحمير على الطاسة، وتحمروا كانوا شكلهم والله حلو وطعمهم جميل وريحتهم بقى ما شاء الله، يعني مش عايزة اقول لكم. وبعدين كانت مخرفشة خالص، انا بخبط عليها عشان اسمعكم، بس للاسف بقى احنا ما سمعناش الصوت دوت. بس هي والله كانت ناشفة وجميلة وطرية خالص من جوه والجبنة سايحة ما شاء الله وحلوة خالص. يعني هي الجبنة جواها سايحة وجميلة بصراحة. وألف هنا وشفا ليكوا ولينا، وعايزاكم تجربوها وتقولوا لي ايه رأيكم برضه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، في لقاء جديد ان شاء الله.